سلام. اليوم غنلعبو عاوتاني شي طريح تاع ال rapide 10+0. في انتظار الطرح. OK نلعبو بالبيض. سير على الله G4. OK G5، نلعبو C4، نلعبو Queen's Gambit، نطورو ال knight، نزيدو نطورو ال knight الاخر. هنا كنحاولو نبداو بال knight حيت عارفين بلايصهم، فهمتي. ال bishops مازال ما décidينا واش نلعبو bishop G5، واش bishop F4، واش تلعبو G3 bishop G2، واش نلعبو E3. مورا ما نخرجو هذا مثلا دابا نلعبو bishop G5 باش لعبنا E3. دابا نلعبو E3، نحطو البيض ديالنا على الكحل. هنايا ناخدو هاد البيضق هو الاول، خدا بال knight، كاسو ال bishops. هنا عنده décision واش بياخد بال knight ولا بال queen ولا ياخد هنا هو الاول. صراحة هنايا خصنا نبداو نحسبو شوية. OK دابا كنعرفو هاد ال line الا خدينا هنا كياخد هنا، كناخد هنا كياخد لي هنا. ما عنديش rook B1 بسبب هذا. دابا السؤال المطروح هو واش ندخلو في هاد ال position بعدنا بيض في C3 وكلشي على الكحل تقريبا. شي حاجة بحال queen B3، queen B3 يعني interesting حتى هي. تاكا تاكا. يمكن ناخذ هنا، ياخذ لي هنا، نلعب ليه queen B3. صح interesting، interesting نلعبو queen B3 حتى دابا. interesting نلعبو queen B3 directement، يعني queen B3 هنا باش الا خدا ليا ال bishop ناخذ زعما بال queen، وما نخسرش البيضق كثر، زعما باش على الاقل ثلاثة يبقاو مشدودين شوية مع جوج. OK ناخذ ال queen، خذ ال queen، ياخذ لي ال queen كما قلنا. يمكن نجي نطلب ال rook، ولكن بدا بيا rook هنايا، rook 8. تاكا تاكا. ما عندناش E4. صراحة انا باغي بيت ال queens يبقاو في الطرح. دابا بما ان ما خدامش هذيك ال line، ما عندناش هنا شي ماط، انا مثلا نمشي rook ولا شي حاجة حيت مسدود G5 semi open. المهم كنحاول ناخذ الوقت دابا حيت كنحاول نشرح لكم ال maximum، ولكن B takes C3 كتبان دابا حيت هادي وقيته في هاد الطروحه. الا كنتي لاعب blitz غير ناخذ décision، ولكن حيت دابا rapide علاش لا ما نفكرش كثر، حيت دابا لحظة حاسمة فهمتي. يعني تبدل structure ديال ال pions الا كليت بال b-pawn. queen B3، queen B3 الصراحة نقية. queen B3 directement الا خدايا bishop ناخد تما، ولكن غنكون طالب صراحة queen B3 بلاتي ياخد لي ال bishop، ناخد هنا في ال B7، عطيني ال rook، ال knight ديالو يجي لهنا. Déjà ال knight تما يكون كلشي محمي. صافي ناخدو هنايا، ناخدو B takes C، مورا ما ياخد تما نلعبو queen B3، ضرب البيضق. OK تيقول لي بصحتك البيضق، وهي صراحة فيها بزاف البيضق، مشكلة هادشي. دابا عطاني البيضق تاع ال B، ولكن المشكلة بتكون عنده contre-attaque ناضيه، يعني مورا ما يجي يطلبني بال rook مثلا ناخذ ال C، بيجيب لي ال rook الاخرى، بيطيح لي ال pawn هنا، باقي ما مكاصلش، باقي ال bishop ديالي خاصو يخرج. نحط راسي في موقف لا احسد عليه فهمتي. ودابا المشكل خدا لي knight E5. انا صراحة بنطول ال bishop، ولكن ال bishop فين نديه؟ هذا هو السؤال. ال bishop فين نديه؟ وكنلعبو نلعبو bishop e2 صافي. لا اعتقد هادشي افضل حاجة بكل صراحة، لكن لا اعتقد كاين كاع شي مشكل في ال position. لا ليا لا ليه، يعني اعتقد l'évaluation تكون باقي تقريبا تعادل. okay هادي نقله صراحة مزيانه. دابا صراحة interesting لعب c4، un short castle، un short castle هي الاول. ال knight ديالو هو يمكن يحطو بطبيعة الحال هنايا في d5، ولكن ماشي شي حاجة حيت ديما عندي c4. هو ضرب. nice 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 صراحة، very nice هاد ضربه الوسط، ولكن انا صراحة ما مسوقش، انا كنفكر نلعب a4. نلعب a4، الفكرة تاع a4 هي بتلعب a5. الا خدا هنا البيدق ناخذ هنا، ما بقاش عندي weakness في c3، كنشكرو جزيلا عليها. والفكرة دابا تلعب a5 باش نقول ليه خد décision على قبل هذاك ال knight ديالك. ال knight دابا d5 يمكن نلعب هنا c4، ال knight ديالو بيعاني شوية. okay خدا تما، شكرا صراحة. قالت لي البيض طاح براسي حسن فين تقاد لي البيض، مابقاش عندي weakness في c3، ولكن ال endgame ما ساهلاش. voilà ال endgame ما ساهلاش، حيت دابا كاين مشكل اخر. هو اولا نقول له خد décision بهذاك ال knight. دابا المشكل اللي كاين هو 2-1، فهمتي؟ 2-1 ال endgame ماشي شي حاجة. okay هاد النقلة كاع ما شفتها انا، كاع ما حسبتها، كاع ما حطيتهاش في العبار كاع. اش بغيتي؟ okay كنشوف هنا، كنشوف هنا. واش فراسك صاحبي نقله عجيبة. دابا عندي décision، اما نرجع ل b2 اما نطلع ل b5. الفكرة تاع b5 هي انه بغيت ندوز للجهة الاخرى ونلعب knight g5 ونقول له السلام عليكم checkmate. ولكن دابا ال plan هو ما ساهلاش هذيك الفكرة اصلا، حيت هي knight g5 وبيسد عليا الطريق. الا لعبت ليه queen b2 knight هنا c4 ما خداماش، عندي queen takes. عنده شي حاجة؟ okay يمكن ياخذ ليا هنايا البيدق، طالب ليا ال rook وطالب ليا ال queen، ولكن ماشي شي حاجة. نلعب ليه queen b2 صراحة خاصني نزرب، ولكن تنحاول نشرح لكم ال maximum، فهمتي؟ knight c4 هنا تستحق التامل، ولكن اعتقد عندي فيها two pieces على قبل two pieces. okay شنو دابا؟ اش طالب؟ ما طالب حتى شي حاجة الصراحة. ال rook f ما لعباش، نكون نجيبوها. دابا طالبين ليه ال bishop، كنقول ليه خد décision على ال bishop ديالك. فين يمشي بال bishop؟ يمكن يمشي ل e4، interesting e4، ولكن بتلعب لي انا اصلا knight e5، خاصني نزرب شوية. rook f c ما باش نجيب ال rook الاخرى، حيت هاد ال rook دايرة خدمة، فهمتي؟ هاد لا لا لا، شنو وقع؟ blunder هادي، لا هادي blunder، اعتقد blunder هنايا بياسه. حيت دابا مورا ما خديت ليه c2، الا خدا ليا ال queen حميتها بال rook و voilà. Okay صافي خونا كيعطي كلشي، حيت بطبيعة الحال شاف بانه blunder قال صافي نعطيو كلشي في الاخر. Okay checkmate. طرح غريب غريب غريب، بغا rematch الصراحة ما عنديش الوقت ال rematch، ندير ليه يعني analyse دابا بين ندوزو l'analyse. الطرح interesting، وصراحة هاد اللعب اللي دار في الاخر ما عجبنيش، du coup ما بغيتش كتبغي تلعب ماشي واحد لينيت صافي كمل طرحك ولا abandonner، ما كاين لاش تهضر les pièces بحال هكا ما عندهم حتى معنى. الصراحة طرح interesting زعما، خصوصا ال opening، البداية تاع ال middle game كانت interesting، كاين بزاف الافكار حاولت نهضر عليهم، وكانوا مازال بزاف الافكار بيجوا في الطرح. والله ال structure ديال ال pion نقية، بان هنا 2-1، endgame سطيبه تكون، حيت هنا 5-4 صحيح، وعندي مشروع تبيض سالك في الوسط، انا اللي شاد الوسط كثر، يعني كاين هضره كثيرة صاحبي في الطرح، خونا ما خليناش نكملوها. Okay زقلت شي حاجة، okay زقلت شي حاجة، زقلت شي حاجة هنايا، زقلنا شي حاجة في النقلة الثامنة. المهم كما كتشوفوا هنا الباط ما كنا خاسرين في حتى لحظة، يعني هنا شحال ناقص 0.1، يعني تعادل، يعني زقلت شي حاجة موراها، ولكن صافي اكتساح هنا بطبيعة الحال. درنا blunder. Okay خونا دار جوج two inaccuracies، درت انا blunder واحد. اعتقد ال blunder ماشي blunder، ال blunder يكون شي miss، فهمتي، ميسيت شي حاجة ماشي بلاندريت شي حاجة. احنا نشوفوا دابا التحليل. G4 G5 تاكا تاكا، Queen's Gambit Declined عادي جدا، تاكا تاكا، théorie داكشي حتى لهنايا كاع ملعوب من ال Masters. هنايا E3 ملعوبه، short castle هي النقلة ملعوباش. كاين واحد الطرح تلعبات فيه هنا knight B D7، نقله صراحة منطقيه، الكحل كاع ربح في هذاك الطرح ولكن كانوا Masters. هنايا short castle، خديت بيدق في بيدق، ناكتيفو ال engine. بلاتي بلاتي، ولكن حنا عرفنا بان النقلة الثامنة اللي قلنا فيها شي حاجه. المهم تاكا تاكا، bishop takes. Voilà، هنا blunder، اي اي اي، هنا blunder، هنا ما حسبناهاش مزيان واخا خدينا فيها بزاف الوقت. قال لك هنايا bishop takes D8، knight takes D1، bishop E7، knight rook. What؟ اش قلت؟ عرفتي اش قلت؟ اعتقد trap، ياك؟ بيت trap ال knight، بيت trap ال knight اصاحبي. عندي اعتقد bishop A3 او bishop A3 كي trap ال knight. هادي هي اللي قلت، ما حسبتهاش، ما زدتش نغزا. Voilà، ديما في الحساب خاصك صراحه. طرح كلاسيكي في هذاك الوقت كل كثر زعما. Bishop A3 صراحة كان خاصني نشوفها. Bishop A3 كانت ناضيه. شنو هي الفكره؟ انا نشرح لكم دابا. Bishop هنا ناخذ، ياخذ لي هنا، نجي نطلب ليه ال rook. عطاني ال rook، فهمتي؟ الا لعب لي rook هنايا، هنا حبسنا الحساب. صراحة كان نكملوه ونشوفوا bishop A3، حيت bishop A3 ال knight ما كيخرجش، حيت انا عاقل على هاد les positions، ديما كيوقع مشكل. باقي عاقل لعبت واحد الطرح كاع في الواقع، يعني في الواقع ضد واحد السيد je pense شي 1950 عنده في ال Elo، في الفيديو علاش كنهضر. كنا لاعبين طرح rapide ودخل معايا في ligne بحال هادي مشابهة و blunder بياسه، ماشي blunder، ترابيت ليه البياسه في الاخر. كان طرح غريب تا هو. عاقل عاقل هاد les positions كيوقع كاين فيهم ال plan، ولكن ما شفناش bishop A3، صراحة كان عليا نشوفها. يعني الفكرة كما قلت لكم، غنكون طالب qualité، du coup هو خاصو يعطيني وياخذ ال qualité، فهمتي؟ قصة اخرى بطبيعة الحال، ولكن حيت ما عنديش دابا rook B1 هي اللي ما عنديش مبرزطاني، حيت بيت البيدق، حيت كنشدها في الطرح وبات لي rook B1 ما كايناش. ولكن bishop A3 صراحة الفكرة هي الا لعب لي هنايا اعتقد ال rook ديالو bishop A3 ال knight ما كيخرجش، صافي جيت ليه squares كاملين، وبطبيعة الحال هنا خاصو يعطيني البياسه. هذه صراحة كان خاصنا نشوفوها. المهم هي لا، voilà، الا قلت لكم هذه blunder ال engine عطاها انني ناخذ، ولكن l'évaluation كتولي تعادل، يعني ما خسرناش. يعني ما كانش هذيك بحال هاد النقلة ما كنعتبروهمش انا blunder اكثر ما هما miss، فهمتي؟ Blunder انا في نظري هو واحد تتكون اما رابح بزاف وصافي وليتي خاسر، ولا كنتي متعادل وليتي خاسر. هادي كانت رباح زائد 2.2، يعني بين blunder و miss نقولوا. هنا خدا ليا، هنا طلعنا queen B3، ما عرفتش هي ال best move ولا لا. OK، غير مقترحه، ولكن مورا ما كنلعبوها ما كيعرضش. ال knight مشى، bishop هنا E2 best move، ال knight جا، short castle، short castle second best move، A4 هنا best move، خدا، خديت بال c pawn best move، جاب هنا A5 best move، queen B2 best move، ال knight جا، وهنا ال rook FC1 best move، ندخل بال queen، ال rook takes C2 best move. بطبيعة الحال هي اللي سالات الطرح بكل بساطه. الا خديتي هي ال queen فغادي ناخذ بال rook، ولا خديتي هي ال rook فغادي ناخذ بال queen، واللي بقى صافي راه نكتة شطرنجيه، ماشي حتى شي حاجه، لا داعي للتحليل اللي بقى. المهم طرح rapide خفيف ظريف. كنتمنى الطرح يكون يعجبكم. يلا تهلا.